أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا نلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد واصبر على ما يقولون وجوههم هجرا جميلا ورب المشرق والمغرب وذكرني وكذبين أولي النعمة ومهل قليل
يوم ترجف الأرض والجبال